السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن تحليل الإيدز والصدمة. الصدمة لما بتعرف إن النتيجة إيجابي. طبعا إحنا عندنا في المناطق البلاد العربية بيحصل نوع من أنواع الصدمة. طبعا كون الواحد يروح يعمل تحليل لأي سبب عشان يطمئن على نفسه، او في مشكله في التحاليل والدكتور مثلا شاف ان كرات الدم البيضاء منخفضه، او الصفائح الدمويه منخفضه، او في انيميا شديده، وبالتالي ممكن الطبيب يشك ان المريض ده عنده اتش اي في بوزيتيف، وبالتالي بيعمل له اختبار الاتش اي في فبيطلع فعلا بوزيتيف. ده اللي حصل في مجموعه من الحالات. يعني سيده في الأربعينات بتشتغل ممرضة، كرات الدم البيضاء منخفضة، صفائح دموية منخفضة جدا، في أنيميا، وبالتالي الدكتور نصح بعمل اختبار ال HIV وطلع إيجابي. طبعا هذه السيدة هي بتشتغل ممرضة، وبالتالي طبيعة عملها بيعرضها للحقن أو العمليات، وبالتالي ممكن تكون اتشكت أو ممكن تكون أصيبت أثناء عملها. لكن ده مأثر على نفسيتها جدا جدا، ومخليها بتبكي، وأهلها طبعا كلهم متوترين لأن النتيجة إيجابي. طبعا أنا بحب أطمن الناس دهيت إن مفيش أي مشكلة إطلاقا، وان العلاج متوفر، وان المشكله عندنا في حكايه وصمه العار دهيت احنا كمجتمع المفروض نتخلى عنها، وان احنا ننظر بعين الشفقه والرحمه على هذا المريض اللي بيعاني. وبالتالي مش معقول المريض يعاني من المجتمع ويعاني من المرض نفسه. ايضا في سيده فوق سن ال50، ايضا وجدنا عندها ان كرات الدم البيضاء منخفضه جدا جدا، وبالتالي الدكتور شك في المناعة بتاعتها لأنها كل شوية يجي لها التهاب رئوي. لما عملت فحص ال HIV طلعت إيجابي. طبعا دي الست بيت، وطبعا احنا ما كناش عارفين ليه جالها HIV، وبالتالي عملنا فحص للزوج وطلع أيضا الزوج إيجابي وهو في سنه فوق ال60. طبعا بالنسبة للحالتين الزوج والزوجة ابتدوا ياخدوا العلاج وحالتهم بقت أحسن، والكرات الدم البيضاء ابتدت تتحسن، والمناعة بتاعتهم ابتدت ترتفع. أيضا في حالة أخرى عبارة عن سيدة فوق سن ال50، برضك كان بيحصل لها التهابات مزمنة، وبيحصل لها فطريات في الفم باستمرار، وبالتالي الطبيب شك ان يكون عندها اتش اي في وعملت الاختبار وطلع ايجابي. طبعا مجرد ان هو يطلع ايجابي ده صدمة بالنسبة للمريض، وبالتالي بكاء. طب هعمل ايه؟ طب انا هشتغل ازاي؟ طب هم هيرفدوني من شغلي؟ طبعا احنا بنواجه هذه المشكلة في مجتمعاتنا. المفروض ان هذه المشكلة العالم كله تخلص منها. اولا من حق مريض الايدز ان هو يستمر في عمله، لان هو غير معدي عن طريق العلاقات العادية. لما يسلم على حد هو غير معدي، لما يحضن حد هو غير معدي، لو كح في وش حد او عطس في وش حد هو غير معدي، لو كل مع حد هو غير معدي. علاقات العمل العادية غير معدية، علاقات الدراسة العادية غير معدية، حتى في النوادي الرياضية لو مارس الرياضة، السباحة، كل هذه العلاقات هي علاقات لا تنقل مرض الإيدز. وبالتالي لازم نزود الوعي عند المجتمع، لأن هؤلاء الناس لما بيطلع عندهم النتيجة إيجابي بيحصل لهم صدمة شديدة وانهيار وبكاء، وممكن في بعض الأحيان يفقدوا عملهم.
ويعني يحصل لهم نوع من انواع الانزواء والانطواء والاكتئاب. احنا عايزين نخلص المجتمع من هذه وصمة العار. احنا عايزين نقول للمجتمع: يا جماعة كفاية على المريض عبء المرض. مش معقول يبقى المرض وكمان اللوم او العتاب او النظرة السيئة اللي احنا بنبص بيها لمريض الاتش اي في. طبعا هؤلاء المرضى عبارة عن حاملين فقط لفيروس الاتش اي في، دول ما يعتبروش مريض ايدز. مريض الايدز دي ما بقيناش نشوفها في هذه الفترة. ده مريض الايدز ده لو هذا الشخص ما خدش العلاج بتاعه وما استمرش على العلاج بتاعه والمناعة بتاعته فضلت في نزول، وخلايا السي دي 4 المناعية قلت تحت ال 200 في المليمتر المكعب، هو ده اللي احنا بنطلق عليه مريض الايدز. وبالتالي معرض ان هو يحصل له امراض انتهازية واورام، ويحصل له مضاعفات وممكن تؤدي الى الوفاة. الايدز ده في حد ذاته ده ما بقيناش نشوفه كتير، لكن كل الحالات او معظمها اللي احنا بنشوفها في الوقت الحالي هو شخص حامل فقط لفيروس الاتش اي في. وفعلا حصل وعي كتير عند الناس وابتدوا ياخدوا العلاج بتاعتهم. ودورنا احنا ان احنا نخفف هذه الصدمة على المريض ونقول له عادي خالص، المرض بتاعك بسيط. المرض بتاعك انت هتاخد العلاج بتاعك بانتظام، عبارة عن حبيتين كل يوم هتاخدهم بانتظام مدى الحياة. وإن شاء الله في القريب العاجل في خلال سنوات بسيطة ممكن يطلع علاج شافي لهذا المرض، زي ما طلع علاج لفيروس سي وتخلصنا من المرض خالص. فيروس سي الكبدي كان عامل مشاكل كبيرة وتليف في الكبد واستسقاء وتقيؤ دموي، وخلصنا من هذا الفيروس نهائيا. وبالتالي من المنتظر في خلال فترة وجيزة التخلص أيضا من هذا المرض اللي هو الاتش اي في. أنا بطمن الناس بقول لهم ما تقلقش، حتى لو طلعت إيجابي الموضوع بسيط، هتاخد العلاج بانتظام. وبعد 6 شهور من العلاج لما هنفحص البي سي ار بتاعك هنلاقيه زيرو. ده مش معناها ان انت شفيت شفاء تام، لا، ده معناها ان المرض اختفى من الدم بتاعك وابتدى يستخبى جوه في النخاع العظمي. وبالتالي لما البي سي ار يطلع زيرو انت اصبحت غير معدي، وبالتالي انت ممكن تتزوج، انت ممكن تعيش حياة عادية خالص خالص خالص، طبيعي زي اي شخص عادي. بس المهم انك انت تلتزم بالعلاج يوميا والمتابعة مع الطبيب المختص. احب اسيب الواتس بتاعي لو في اي استفسارات او تقارير طبية: 02 010 27 28 477 8. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.